يلا، كلمة افتتاحيه. كنبغي نشكركم على الحضور ديالكم بحال ديما. تقدروا تبداو الاسئله. العالم، تاريخ كرة قدم. Ahmed Talal, Le 7 TV. Yassine, on the behalf of 40 million Moroccan people, I would like to congratulate you for making history again. You have brought back the smile after 22 years of patience. What is going to be the secret to win this trophy after 1976? Thank you. خويا طلال، المهم l'anglais باقي فيه. اخويا، كنبغي نشكر صراحة كاع الجمهور اللي جا ساندنا اليوم. كانت واحد l'ambiance اللي كبيره. كنبغي نشكر اللعابه، داروا واحد المجهود كبير. صراحة المباراة ما كانتش سهله، الخصم كان في مستوى كبير. وكنبغي نشكر ال coach حتى هو اللي دار واحد la préparation كبيرة لهذا الماتش، والحمد لله يعني عطات النتيجه. وكنبغي نهني كاع ال groupe، يعني كاع الناس اللي معاه. سلام ياسين، ابراهيم الحداد، جريدة العمق المغربي. ياسين، انت الان وزير السعاده، الحمد لله. كنتي واعر في قطر، مشيتي بينا لل demi-finale، الان مشيتي بينا لل finale. اول مرة كنعيش هذا الاحساس ديال المنتخب في ال finale ديال la Coupe d'Afrique. بونو، شنو وصف لنا الشعور ديالك؟ شنو تبغي تقول للشعب المغربي اللي كيفتخر بك، وانت الان هو اكثر اسم كيتم التداول ديالو في les réseaux sociaux؟ المغاربة كيشكروك، شنو كتبغي تقول لهم وباش كتحس؟ شكرا بونو، بالتوفيق ان شاء الله. وانا كنبغي نشكر كاع الدعم يعني ديال المغاربة صراحه. يعني انا ديما ملي كنجي المغرب يعني كتعيش يعني في الشارع مع الناس، فكتعرف بان الناس عندهم واحد الحب كبير للاعبين ديال المنتخب الوطني. فهادشي كيخلينا نحسوا بواحد المسؤولية باش نعطيوهم داكشي اللي يعني اللي كيتمناو. وان شاء الله فهذا باقي واحد 3 ايام غادي نحاولوا يعني نريكوبيريو بدنيا ذهنيا باش نكون عاوتاني في مستوى كبير ونعطيو يعني للجمهور داكشي اللي كيستحق. ياسين بونو، جعفر محمد، سات تي في. سي ياسين، كاع اللاعبين المغاربة اللي خداو احسن لاعب، السيباري، ابراهيم دياز، الكعبي، السيباري، اللاعبين كاع اللي شاركوا هاجموا خداو. النهار اللي وقفوا عليك المغاربة واللي وصلت الكره، حيت ما كانش كتوصل الكره لل poteau، كنتي ديما في شي راحه. النهار وصلت الكره خديتي ال man of the match، مبروك عليك. وكما كتعرف الدور ديال حارس مرمى هو هذا، حنا في الكره عساسه، فبعض المرات كدير الخدمة ديالك تقدر ما تجيكش كره، بعض المرات الفرقة تقدر توقف عليك. فالواحد خصو يفهم بان الدور ديال حارس مرمى هو هذا. فاليوم الفريق احتاجني، فالحمد لله تيسرات الامور. وكتبقى كره القدم، فبعض المرات الامور كتيسر كما بغينا وبعض المرات ما كتصدقش. فالحمد لله اليوم يعني كان هذا الفوز واللي خلينا نلعبوا النهائي اللي كل شيء كيحلم. One last question, please. ياسين، تبارك الله عليك وشكرا بزاف على la prestation ديالك. عندي سؤال مركب. الاول هو شنو دار لك في راسك فاش زقل حمزة ايغامان penalty؟ C'était quoi ta réaction؟ واش الحنكه ديالك في ضربات الجزاء واش غير préparation ولا mixte بين l'intuition préparation؟ Merci. وكما كتعرف هي في ضربه الجزاء كتكون واحد la préparation، ولكن حتى الخصم تيكون عارف بان راه الحارس préparé، donc كيكون واحد الاحساس شوية يعني مزدوج، يعني شوية هو عارف بان انت عارفه وانت donc شويه، ولكن الواحد تيعتمد شوية على ال feeling وتيعتمد شوية على الزهر، وهادشي اللي كاين. فالكره كاملة كما كتعرف بعض المرات كتعطيك، بعض المرات ما كتعطيكش، هذا هو الواقع. CAF Total Energies Man of the Match, Yassine Bounou. Thank you so much and congratulations. Thank you, everyone. Thank you. Thank you. شكرا خويا، شكرا.